السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ الفيديو بتاعنا النهارده هيتكلم باذن الله عن طريقة عمل كحك العيد بتاعنا. هنعمله سهل وبسيط، وازاي يطلع كده هش وقلبه مفتح من جوه كده وخفيف، وبيبقى جميل جدا وهيعجبك باذن الله. النهارده باذن الله معايا 5 كيلو من الدقيق، انا نخلاه قدامكم اهوت ماشي، ومعايا 2 كيلو لبن، ومعايا 2 كيلو سمنه. ولو انت عايزه تعملي الدقيق مثلا يكون ناعم شويه بنحط 2 كيلو ونص من السمنه ماشي. ومعايا سمسم انا محمصاه على البوتاجاز، ومعايا كوبايه من السكر، ومعايا كوبايه من الزيت، ومعايا ريحه الكحك وريحه السمنه البلدي، ورقتين 2 من الفانيليا، كيسين 2 خميره فوريه. ديت المقادير بتاعي. طب انا لو عايزه، انا دلوقتي عامله 5 كيلو، ال5 كيلو دولت يعني مش كميه كبيره ولا حاجه، هطلع منهم كحك وهطلع منهم قراقيش في نفس الوقت. يعني هعمل قرقشين كده بالعجوه، وهعمل كحك بالملبن، وهيطلع من نفس العجينه بتاعي. لو انت حابه ان تعملي، لو انت عايزه الدقيق بتاعك يبقى ناعم وكده، بنزود السمنه شويه. يعني انا عامله 5 كيلو عليهم 2 كيلو ونص باذن الله من السمنه، عشان انا عايزاه ناعم شويه. انا عايزاه وسط ومش عايزاه ناعم قوي عشان ما يتعبنيش. بحط 2 كيلو سمنه عليهم ال5 كيلو دقيق ماشي. وزي ما قلت لك بقى بقيه المقادير معاكي. وبنحط رشه ملح صغيره كده في قلب الدقيق. هنسمي الله كده، بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه عندي ريحه الكحك، ابتدي افتح البرطمان بتاعي كده او العلبه بتاعتي، بسم الله الرحمن الرحيم، واحطها. دي ريحه السمنه البلدي، ودي ريحه الكحك ماشي. وبعد كده بحط الفانيليا بتاعي، بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد كده بحط الزيت. كل المقادير بتاعتي مع بعض اهي، كلها على بعضها ماشي. وبعد كده بحط السمسم بتاعي بردك، وبعد كده بحط السمنه بتاعتي ديت بسيحها شويه على البوتاجاز، ما بقدحهاش قوي، يعني قدحه بسيطه كده. ابتدي اقلب بقى السمنه بتاعتي كلها كده كويس الاول عشان ابص العجينه بتاعتي. معلش بقى السكر ما كنت ناسياه في الاول، بنزل بيه برده كده. هبتدي برده في ايه، ابص العجينه. هو مش هيبان ولا حاجه، بس ايه نسيت احطه في الاول، يعني مش هيجرى حاجه. هكمل انا بقى كده بس كويس برضك واوريهولك كده. انا بسيته معاكم اهوت. هاجي بقى اجيب شويه سكر صغيرين كده، واحط الخميره بتاعت الفوريه كده ايه عشان تتفاعل معايا. عايزه تحط عليها شويه لبن وتسيبها تتفاعل براحتها ماشي. عايزه تحطي شويه ميه صغيرين دافيين كده برضو براحتك، دي او دي هيمشي. انا هحط شويه لبن كده ايه صغيرين عشان تتفاعل الخميره بتاعتي، واسيبها ايه تتفاعل براحتها كده. بصي الخميره بتاعتي اتفاعلت معايا اهي، وانا بسيت الدقيق كويس جدا من الاول بالسمنه. بسم الله الرحمن الرحيم. هنزل بقى بالخميره بتاعتي، انزل كله كده كويس، وابتدي ايه بسم الله الرحمن الرحيم اعجن بقى. بسم الله. ما انزلش باللبن كله مره واحده، اعجن واحده واحده. بصي بقى بفضل اعجن فيه كده. شفتي العجينه بتاعتي لما تبقى زي الفل ازاي اهي، بعجنه بالطريقه دي كده.
بسيب العجينه بقى بتاعتي كده. بصي ما شاء الله عليها. بصي حتى شوفي، استني اوريكي حاجه دي اهي. شوفي قوريه ازاي وجميله. هسيبها بقى تستريح، يعني ايه تخمر شويه كده، ايه قيمه نص ساعه على الاقل العجينه ترتاح بتاعتي. وبعد كده ابتدي اشتغل فيها، اغطيها بكيس وابتدي اشتغل فيها واسيبها تخمر لمده نص ساعه بالظبط. العجينه معايا اهي يا جماعه. بصي ديت اهي. شوفي بقى انا بقطعها كده اول باول كده واعمل منها. ماشي. باخد بقى ايه، باخد واحده زي دي كده او زي اللي انا عاملاها دي. بصي اهي. ماشي. وبجيب بقى ايه، انا عندي العجوه ديت انا عاملاها، كانت بجيبها سياحه. بعملها ازاي بقى؟ بجيب العجوه عندي على البوتاجاز في طبق كده او في طاسه عندك على النار، تحط كوبايه شويه معلقتين 2 من اللبن ومعلقه سمنه، وبفضل بقى لما اسيحها كده وبتديني القوام بتاعها ده. اجيب واحده زي دي كده. بصي بعمل الكحكايه بتاعتي كده واحط دي في الوسط وايه واقفل عليها كده بالراحه اهي. لو عندك ورده زي ديت هتستعمليها، الورده العاديه دي بحطها كده. بسم الله الرحمن الرحيم كده، واضغط عليها بقى ايه ضغطه بسيطه كده اهو، وبتطلع معايا بالشكل ده. واخدها بقى ارصها كده ايه في الصاج. معايا شكل تاني برضك ممكن اوريهولك لو انت مثلا ايه عايزه تعملي شكل تاني. بحط مثلا العجوه كده في النص واقفل عليها بالراحه كده. وعندي مثلا ايه المنقاش بتاعي بقى، ببططها تخطيطه بسيطه كده اهي، وامسكها ايه بقى كده بالمنقاش كده لو انا ايه عايزه اعملها كده. بيديني الشكل ده برضه. في رسمه تانيه مثلا لو انا عندي مثلا ايه ورده تانيه ولا حاجه اهي، باخد برضه واحده من اللي عاملاها مثلا نعملها بملبن بقى ولا حاجه عندك اهي. باخد واحده كده واقوم جايه ايه قافله عليها كده بالراحه وعاملاها كده ومدخلاها فين عندي في الورده بتاعتي. واضغط عليها ضغطه بسيطه كده واطلعها برضه في الناحيه التانيه كده الورده بتاعتي. بصي ده شكل تاني. هعمل بقى انا الكميه بتاعتي دي كلها وارصها كده اهي، واوريها لك برضه في الاخر شكلها عامل ازاي. كده بجيب حته عجينه وبططها كده ايه، يبقى السمك بتاعها رقيق شويه، لا تخينه ولا رقيقه قوي. ماشي. وبعدين بقوم جايه بقى مجهزه العجوه بتاعتي وببرمها كده برمه بسيطه كده واحطها ايه كده في قلب العجينه بتاعتي. ماشي. وبعدين بقوم جايه قافله عليها كده. بصي مبططاها كده بالراحه خالص بسيط، وبقطع بقى الزيادات بتاعتي دي كلها كده كده اهي. وبعدين بقى الشكل اللي يعجبك بقى، عايزه تعمليها زي ما انا بعمل كده، عايزه ترفعي تعرضي براحتك اهي. طبعا انتوا شفتوا الكحك وصورناه كده مع بعضنا، ودلوقتي بقى القراقيش معايا في الفرن اهي. بصي اهي، بس هي لسه برضك ايه واتبقى كام كحكه كده من الاولانيين حطيتهم في الجنب عشان ما كانش لهم مكان طبعا، وكملت عليهم قراقيش اهي حطيتها برضك في الفرن اهيت. هوريها لكم برضك بعد ما تتحمر وتطلع. شوفوا كده معايا طلعته من الفرن قدام منكم اهو، ما شاء الله عليه. بصي جميله جدا، بس هي سخنه كمان مش عايزه ايه مش عارفه امسكها كده. تحميرها جميل جدا. دي القراقيشه اهيت وبالعجوه بصي من الجنب اهي